هذه المرثية والمناشدة كتبت كلماتها أم مصطفى رثاء في وفاة زوجها ماجد عطية حسن عطية المقتول ظلما وعدوان رحمة الله تخشاه. ترثي بها نفسها وترثي أولادها كما ترثي أم الشهيد وكافة الأهل والأقارب. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعر أيمن هيثم. قالت ليتام يا وقت التعب والجراح، دمع أولادي اليوم طاح من دمعاتي الدافقة. يا ابني يا مصطفى فيني جرح ما له شفاء، يا بنتي بيني يا صفا وجات امك انحرقة. اليوم صار ابوكم وغاب فرقه طايله بالغياب، ما عاد بايدك قيبا لاقيه ونعانقه. ماجد مات يا حسرتني يا ولادي قسى دنيتني، من دمعاتكم دمعتني فيها ارواحنا غارقه. يا ابني من قسى دمعتك فوق القبر شل اخوتك، واسمع والدك نهدتك قل له ضاقت الضايق. اي والله رحمة الله تخشاه. يا ابني من قسى دمعتك فوق القبر شل اخوتك، واسمع والدك نهدتك قل له ضاقت الضايقة. قل له بعدها الروح راح من فرقاه والقلب صاح، اصوات النحد والنواح في وسط الكبد عالقة. ماجد مات يا ناس مات مقتول ظلم في ذا الحياة، يخلى عياننا باكيا وسط ارواحنا الزاهقة. يا ماجد لك اجراحنا تقدر دم باضلاعنا، موتك بالاسى هزنا صبر روحك الصاعقة. لله نشتكي قاتلك من في ظلمه دردمك، واحرمنا الفرح واحرمك الله عزوته واثقا. يا الله انت عز النصير قلبي وسط جوفي ضرير، ولدي وجعهم كبير نار الأسى الحارقة. يا ولادي جروح امكم سدت يا حزنكم، ضموني ولا ضمكم أجد فرقته ساحقا. يا أم الفقيد الحبيب جرحش بعد ماجد صعيب، يرثي دمعتش والنحيب والدمعات متسابقة والدمعات متسابقة. يا أم الفقيد الحبيب جرحش بعد ماجد صعيب، برثي دمعتش والنحيب الله يعين والدمعات متسابقة. يا أهل الربيع أهلكم شيمة من وفا قدركم، أتقدم على شكركم يا شمس الوفا الشارقة. واشكر أحمد بن المرح قلبه مثلنا من ذبح، وابي بالحزن من جرح الأحزان متطابقة. واشكر كامل الوافيين من هم جنبنا واقفين، لأجل الدين والله ضمين فيهم قد طرحنا الثقة فيهم قد طرحنا الثقة. واشكر كامل الوافيين من هم جنبنا واقفين، لأجل الدين والله ضمين فيهم قد طرحنا الثقة. واللي ودهم ياكلوا ما ليتام با يخسروا، اي والله لا رحموا ولا قدروا نية خاسرة فاسقة. فناشد رجال البلاد في عتمة بصوت الحداد، واهل المحكمة والسداد وعيان القضاء الصادقة. زوجي مات مظلوما قتل دون ذم محرما، كلنا موسب الدفاع احنا عياننا فايقا. من ينصف دموع اليتيم من يشفي جراح الأليم، من يمسح دموع الحريم طاحت كمل بارقا. يا الله لك شكينا الجروح دوي بالوجع كل روح، الختم الصلاح للسماح عطر الزهرة العابقة.